شوفوا لي صحاباتي هاد التومه كي خرجت لي شابه. وإلا راكم باغيين تخرج لكم شابه، ما عليكم غير تبعوني في هذا الفيديو اللي غادي نوري لكم فيه اقل كمية اللي هي 4 حبات. هنا حكمت 90 غرام تاع لوز مرحي مع 70 غرام تاع سكر glace مع نص مغرف ملون ابيض. عاود طحنتهم في رحبه وغربلتهم، زدت لهم مغرف صغيرة تاع زبدة مع مغرف صغيرة تاع غلوكوز ولميتهم بالماء المعدني. لميتهم، ما تكثروش الماء، ديروا غير بشوية الماء باش ما يغلبكمش. عاودوا عجنوها بكف اليد وديروها papier film وخلوها تريح، حرزوا غير الهواء يدخل لها. هنا حكمت papier، حكمت هاد ال moule silicone، درت له pâte à tartiner aux noisettes ودرتهم في ال congélateur يجمدوا. هنا غادي نخدم معكم الحشو اللي غادي نعمروه بهذيك la pâte à tartiner aux noisettes، من بعد نديروه des boules ونديروه في ال congélateur، خاص يكون جامد. هنا حكمت ال madeleine، واللي عندها الجينواز دير جينواز، انا باش نربح الوقت درت غير ال madeleine. زدت له ال gaufrette تاع الشوكولا وزدت له القرقاع concassé، خليته هكا يبان باش كي ناكلو نحسو بيه، ما ترحوش بزاف. لميت هنا بالغاناش، كان باقي لي من واحد الطلبيه لميت به، وغادي نزيد مغرف، même pas مغرف، نص مغرف تاع ال chocolat à tartiner. لميت، والحشو خاصة ما يكونش مطلوق وما يكونش ملموم بزاف حتى يجي ناشف. هنا ندير des boules وندخل فيهم هذيك la pâte اللي قلت لكم عليها اللي درناها في ال moule silicone وندخلوهم في ال congélateur. خاص هاد les boules تاع الحشو يكونوا جامدين كما قلت لكم. نحل هنايا عجينه اللوز اللي درتها 45 غرام والحشو درته 20 غرام، نحلها ندخل فيها الحشو ونخرج الهواء. كي تقعدوا تبلعوا فيها خرجوا الهواء غاية وبولوها. ومن بعد درت لها ال nacré doré، درت لها ال nacré doré. وغادي نحكم هنا زوج مشاطي جدد تشروهم تخلوهم غير الكاطو، ايوا تقعدوا تدوروا. ساهله ماهله وزيد على ذلك بنينه بزاف، بنينه التومه. انا عاد كي خاطيني هاد les fruits وخاطيني هاد التومه، هاد الكاطو اللي كيما هكا ما نبغاش، بصح هادي كليتها parce que بنينه. وغادي نوري لكم هنا النتيجة كي خرجت لي. وهنا شوفوا لي الجمال، شوفوا جمال الصورة كي داير، شابه شيره تقولوا الصح. وغادي نحل لكم وحده وشوفوها كي خرجت. دوك نقسم معاكم وحده وشوفوها. شوفوا الطراوه، شوفوا التعلاس التحسال، هذاك الجلوكوز يخلي لكم la pâte معلكه. شوفوا لي الجمال، بصحتكم حبيباتي.